السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أجواء حماسية في تدريب الرجاء الرياضي استعدادا لمواجهة السريع واتزم. وكيواصل فريق الرجاء الرياضي تدريبه استعدادا لمواجهة ضيفه سريع واتزم لحساب الجولة الثانية من البطولة الوطنية. وجرات كتيبة جمال السلامي حصة التدريبية أمس الثلاثاء بمجمع لانوريا كلوب بمدينة بن سليمان. الحصة اللي مرات في أجواء حماسية ورائعة بين اللاعبين، وهذا الشيء اللي لمسوا الجمهور الرجاوي من خلال الفيديو ديال الحصة اللي نشرته الصفحة الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وكذلك على قناته باليوتيوب. في انتظار ان هذه الرغبه والعزيمه طبق في اللقاء ديال الغد وحسنوا الوصول للخضر ان شاء الله اول 3 نقاط اليوم في بطوله هذا الموسم. الرجاويون يردون بقوه على الزيات بسبب التذاكر الافتراضيه. وسخر جمهور الرجاء الرياضي من طرح مكتب جواد زياد رئيس الفريق لتذاكر افتراضيه خاصه بمباراه الفريق الاخضر ضد نظيره سريع واتزم المقرره غدا الخميس. ومباشره بعد طرح الرجاء للتذاكر الافتراضيه واللي تحدد ثمن بيعها 30 درهم نهال التعاليق الساخره من اغلبيه الجمهور الرجاوي خاصه ضد الرئيس جواد زياد، ومشى التعاليق في اتجاه واحد وهي رفض المشجعين الرجاويين لاقتناء التذاكر لاول مره بعد ما كانت تفاعلت مع الفكره بشكل كبير في مباريات الموسم الماضي. وجا رفض الرجاوي لاقتناء التذاكر الافتراضيه بسبب تجاهل المسؤولين لمطلب الجمهور الرجاوي اللي كان كينادي بالانتدابات لتقويه صفوف الفريق، علما ان جواد زياد خرج في اكثر من مره وقال بان فريق الرجاء كيعيش ازمه ماديه خانقه ما كتساعدوش على ابرام تعاقدات مهمه. ورد الجمهور الرجاوي من خلال التعليقات عبر وسائل التواصل الاجتماعي بسخريه على التذاكر الافتراضيه، وكاين فيهم اللي كتب جواد زياد بانهم هما ايضا كيعيشوا ازمه ماديه ما كتخولش لهم اقتناء التذاكر اللي تم تحديد مبلغها في 30 درهم. مستشير تاريخي يفسخ عقده مع الرجاء. وقرر المستشير الرسمي بفريق الرجاء الرياضي لحوالي 20 سنه عدم تجديد عقده مع الفريق بعد تعاقد الرجاء مع مستشير منافس ليه في احدى المنافسات الخارجيه اللي شاركوا فيها النسور الخضر في الموسم الرياضي الماضي. وكان المستشير المذكور كيوضع علامته التجاريه وسط قميص الفريق باعتباره المستشير الرسمي للفريق الاخضر، غير انه قرر وضع حد لعلاقته بالرجاء بعد حوالي 20 سنه من التعامل. والحديث هنا على شركه سييرا. وسبق المسؤولي الشركه المذكوره وعبروا على قلقهم من تعاقد فريق الرجاء مع مستشير منافس لهم ووضعوا العلامه التجاريه وسط القميص في المكان المخصص للمستشير الاول، واستغلوا اقتصار العقد الاخير على مباريات الدوري الاحترافي وكاس العرش في الوقت اللي كيملك الرجاء حقوق التعاقد مع مستشارين اخرين في عصبه الابطال الافريقيه والبطوله العربيه للانديه البطاله. وكتعتبر الشركه المذكوره ثاني مستشير كيغادر الرجاء هذا الموسم، اذ قرر مستشير مهم كيشتغل في مجال الطاقه عدم تجديد عقده مع الرجاء بعد موسم واحد فقط، علما انه ضخ في خزينه النادي حوالي 500 مليون سنتيم تخصصت الفئات الصغرى والاناء اشغال مركز التكوين. وكان المكتب المسير جواد زياد تخلى على مستشارين اخرين ابرزهم مستشير عالمي كيشتغل في مجال الهواتف الذكيه، والحديث هنا على اوبو، علما ان هذا الاخير كان كيستعد للرفع من قيمه الدعم السنوي للرجاء باش يفوق 500 مليون سنتيم، لكنه تراجع على ذلك بسبب خلافات مع الزيات واعضاء مكتب المسير. وكيبلغ عدد المستشارين اللي غادروا الرجاء الرياضي في هذا المكتب المسير الحالي 6 مستشارين بعد ما انتقدوا سياسه الزيات بملء قميص الفريق وعلامات تجاريه عقب رئاسته النادي، الا انه نهج السياسه نفسها بالتعاقد مع مستشارين جدد وبمبالغ ماليه اقل في بعض الاحيان من هذيك اللي كان كيخصص المستشارين السابقين لخزينه النادي. 8 حجوزات قضائيه على الحساب البنكي للرجاء. وقدموا مستخدمي ملعب تيسيما على فرض 8 الحجوزات قضائيه على الحساب البنكي لفريق الرجاء الرياضي بعد حصولهم على احكام فائتهم ابتدائيا واستئنافيا. وفرض محامي مستخدمي تيسيما 4 الحجوزات على الحساب البنكي للفريق الاخضر بعد حصولهم على حكم ابتدائي لضمان جزء من مبلغ الحكم الصادر فائتهم. وفرض 4 حجوزات اخرى بعد الحصول على حكم استئنافي كيأيد الحكم الاول. وكان المكتب مسير فريق الرجاء الرياضي كلف سعيد وهبي الناطق الرسمي باسم الفريق بالتفاوض مع عمال ومستخدمي ملعب تيسيما اذ اقترح عليهم الحصول على مبلغ 20,000 درهم مقابل فسخ عقود عملهم، وبينما وافق بعض منهم رفضوا 5 اخرين المقترح وطالبوا بتسليمهم جميع مستحقاتهم، وهو ما رفضوا المكتب مسير. ولجؤوا المستخدمين الخمسه للقضاء اللي صدر حكم لصالحهم بالحصول على جميع مستحقاتهم العلاقه بذمه الفريق، علما انها كتفوق 50,000 درهم كل منهم. مباراة الرجاء الرياضي ونهضة بركان مهددة بالتأجيل. وباتت مباراة نهضة بركان ضد فريق الرجاء الرياضي برسم الجولة الرابعة من البطولة الوطنية المقرر إجراءها في 19 من الشهر الجاري مهددة بالتأجيل بسبب التزام الفريقين بخوض ذهاب الدور الأول لدوري أبطال إفريقيا وكأس الكاف. وحسب جريدة الأحداث فغيكون من الصعب على الرجاء السفر لبركان لإجراء المباراة 19 من دجنبير ثم العودة للدار البيضاء للسفر بعد للسنغال لمواجهة فريق طونغيت السنغالي في 22 من الشهر نفسه، خاصة في ظل قلة الرحلات الجوية بين المغرب وعدد من البلدان الإفريقية بسبب جائحة كورونا. محمد فاخر يحدد مقترح للحصول على 720 مليون سنتيم من الرجاء.
واقترح محمد فاخر المدرب السابق لفريق الرجاء الرياضي على المكتب مسير منحوا نفس المبلغ اللي كيدين به الفريق دفعه واحده، وغيوافق على الحصول على الجزء المتبقي على 5 دفعات. واخبر محامي فاخر جواد الزيات في اجتماع عقدوا معاه بحضور محامي الجامعه الملكيه عبر تطبيق الواتساب بحسب مصدر رجوي مسؤول ان فاخر غيتكلف مصاريف محاميه وغيتنازل على زياده 5% على التاخر في الاداء. ومتوقع باش يرفض المكتب مسير مقترح فاخر اذ كيحاولوا اقناعه بالتنازل على جزء كبير من المبلغ المذكور للحصول على الباقي على دفعات نظرا للازمه الماليه الخانقه اللي كيعاني منها الفريق منذ سنوات. وعجز زياد خلال الاجتماع على تقديم اي مقترح بعد ما تلقى صدمه كبيره بسبب مبلغ الحكم، اذ كان كيعتقد انه ما كيتجاوزش 520 مليون سنتيم قبل ما يفاجئوا محامي فاخر بان المبلغ الاجمالي كيوصل ل 720 مليون سنتيم. وطلب زياد مولا للتفكير والتشاور مع اعضاء مكتبه مسير، غير انه الحدود اليوم ما ردش على مقترح محامي فاخر ومازال الاخير كينتظر رد الحسم في الموضوع، علما ان التاخر في انهاء النزاع كيهدد مشاركه الرجاء في عصبه الابطال الافريقيه. الاسماعيلي يصرف مستحقات لاعبيه قبل قمه الرجاء، وفإن الخصم الرجاء بالبطوله العربيه للانديه البطاله كيتجهوا مسؤولين نادي الاسماعيلي المصري لصرف مستحقات لاعبي الفريق قبل مباراتهم المرتقبه ضد فريق الرجاء الرياضي برسم اياب نصف نهائي كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله. وقالت جريده القاهره اليوم ان الاسماعيلي حدد بدايه الاسبوع المقبل كموعد لصرف مستحقات لاعبيه تحفيزا لهم على بدء منافسات الموسم الجديد معنويات عاليه. وزادت ان مجلس اداره الفريق الاصفر مخصص مكافآت ماليه كبيره للاعبين في حاله انتزاعهم بطاقه التاهل للدور النهائي ضد النصر الخضر. يشار ان الفريق المصري ابرم 7 صفقات في الميركاتو الصيفي الماضي ضافا للائحه اللي غتواجه فريق الرجاء في اياب نصف نهائي البطوله العربيه، كما انه جدد عقد المهاجم فخر الدين بن يوسف اللي كان سجل الهدف الوحيد للفريق المصري في شباك فريق الرجاء برسم لقاء الذهاب في مصر. كان هذا اخر خبر رجوي في هذا اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.